إذا مرحبا بكم أصدقائي. اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله طريقة تعميل الحدوديات من الدرجة الثانية، أي لا فاكتوريزاسيون دان بولينوم دو سكوند دوغري. إذا هادشي علاش كنديروه، لأن غيساعدنا في حساب النهايات وأيضا اختزال التعميل من أجل حساب النهايات. هادشي راه كنا شفناه، راكم شفتوه في السيزيام والساكيام الطريقة ديالو، وغنشرحوها كيفاش، وايضا نشوفوا شي طرق اخرين من بعد ان شاء الله. اذا هنا باش بوغ لا فاكتوريزاسيون دان بولينوم دو سكوند دوغري، اول حاجه كنعرفوا لا فونكسيون دو سكوند دوغري كي كتكتب على شكل اف لي اكس ايتيغال ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. هذه هي لا فونكسيون دو دوزيام دوغري، كتكتب على هذا الشكل. حنا الهدف ديالنا خصنا نلقاو كيفاش التعميل ديالها، خصنا نعرفوا كيفاش نحولوها على هذا الشكل. خصنا نعرفوا كيفاش نحولوها على هذا الشكل، على شكل تعميل، ان خصنا نعرفوا التعميل ديالها. اذا اش خصنا نديرو؟ اذا هنا خصنا نعرفوا لي غاسين. دونك خصنا نعرفوا لي غاسين انديفيدونت، هما اعداد اللي كتنعادم فيهم هذه المعادله. دونك من هنا خصنا نعرفوا لا سوليسيون ديال لا فونكسيون من كتساوي زيرو، لان من غنحلوا لا فونكسيون اف لي اكس غنلقاو لي غاسين ديالها اي الجذور ديالها. دونك اون ريزود اف لي اكس ايتيغال زيرو، حيت لقينا لي غاسين ديالها غنعرفوا كيفاش نعملوا وكلشي. اذا من اجل الحل هاد لا فونكسيون اللي من الدرجه الثانيه كنديروا اون ريزودر اف لي اكس ايتيغال زيرو. كنشوفوا لي لا فونكسيون اف لي اكس فين كتنعدم. اول حاجه كنديروا كنحسبوا دلتا. هاد دلتا هي اللي كنحسبوا الاول. اول حاجه كنحسبوا دلتا، كالكولون دلتا. هاد دلتا راه كنا شنتوها قبل، ان دلتا راه معروف كيفاش كنديروها. دلتا كتساوي بي كاري موان 4 فوا AC. بي كاري موان 4 فوا AC. اذا هنا اول حاجه خصنا نعرفوا ان دلتا عندها ثلاثه الحالات. كاين الحاله الاولى ملي كتكون بوزيتيف، كيكون عندها جوج الحلول. اذا كانت كتساوي صفر عندها حل واحد، اذا كانت اصغر من صفر انها مجموعه فارغه. هنا غنشوفوا. دونك ضروري كنعرفوا لو سين، حنا غنكتبوهم هنا سي دلتا اي سوبيريور ا زيرو. هنا كنعرفوا ان عندها جوج الحلول. اذا اكس 1 اش كتساوي هي موان بي بلس دلتا سور 2 ا، او اكس 2 كتساوي موان بي موان دلتا ا سور 2 ا. كتكون عندنا جوج الحلول، وعندنا دلتا كتساوي صفر. دونك هنا عندها حل واحد. اكس كتساوي شناهي؟ كتساوي موان بي سور 2 ا، كتساوي موان بي سور 2 ا. سي دلتا اي انفيريور ا زيرو، هنا كنعرفوا ان عندها جوج الحلول، انها سي دلتا اي انفيريور ا زيرو كتكون عندها حتى حل انها مجموعه فارغه. دونك هنا قلنا دلتا الا كانت بوزيتيف عندها جوج الحلول هما هادو. الا كانت دلتا كتساوي صفر عندها حل واحد. اذا كانت دلتا انفيريور ا زيرو هنا عندها مجموعه فارغه. نحسبنا دلتا هنا بي كاري موان 4 ا سي. اول حاجه اللي خصنا نديرو باش نعرفوا اف لي اكس فين كتنعدم. دونك اذا لقينا دلتا موجبه عرفنا ان عندها جوج الحلول. اذا لقينا دلتا كتساوي صفر عندها حل واحد، ولا كانت انفيريور ا زيرو دونك راه مجموعه فارغه. اذا هنا باش نعملوا لا فونكسيون، باش نقوم بالتعميل الفونكسيون عندنا ثلاثه الحالات كما شفنا دابا. في الحاله اذا لقينا دلتا موجبه، غنكتبوا على هذا الشكل. لا فونكسيون اف لي اكس غتكتب على هذا الشكل. اف لي اكس نحطو ا اكس موان اكس ان اللي لقينا الحل ديالو عامل
لإكس موان إكس دو. دونك اف لي اكس est égal à عامل لي اكس موان اكس ان الحل اللي لقيناه موان اكس دو الحل الثاني اللي لقيناه. اذا خصنا نعقلو عليها غنعاود نكتبها لتحتنا. اف لي اكس كتساوي عامل لي اكس موان اكس ان اللي لقينا الحل ديالو اكس موان اكس دو الحل الثاني. دونك راه كنجبدها من لا فونكسيون هنا، كنجبدها من لا فونكسيون هنا. دونك في الحالة إذا لقينا دلتا هنا كتساوي زيرو، لقينا دلتا كتساوي زيرو، نوريكم لا فونكسيون كيفاش كتكتب الحل ديالها. أنها هي اف لي اكس كتساوي اللي قلنا كنجبدوها من لا فونكسيون اكس موان اكس ان الحل اللي لقيناه واحد، أنا كتبها أنا واحد هنا، الحل واحد اللي لقيناه أس كاري أس جوج. وأيضا في حالة إذا لقينا دلتا انفيريور ا زيرو، دونك لا فونكسيون عندنا بزاف ديال ان ما عندناش الحلول، دونك غنكتبوها كما كانت قبل، نكتبوها كما لقيناها قبل. اذا هنا غنشوفو ليكزارسيس، هنا نديرو لا فاكتوريزاسيون دان بولينوم سويفونت. لي بولينوم سويفونت غناخدو واحد المثال هنا، مثلا لا فونكسيون اف لي اكس x carré plus 4x moins 5. هذه une équation du deuxième degré. Donc pour résoudre l'équation تساوي صفر باش نلقاو الحلول ديالها. نشوفو واش عندها حلول. دونك اون كالكول لو ديسكريمينون دلتا. هاد دلتا غنشوفو كيما كنعرفو حنا دلتا كيفاش كنحسبوها، هي بي كاري موان 4 ا فوا سي. دونك هنا بي فينا هي بي هي 4 كما كنعرفو 4 كاري موان 4 شحال كتساوي هو واحد كما كنعرفو فوا هنا موان 5 سي موان 5 سي هي موان 5. دونك غنكالكيلو هنا نشوفو شحال غتعطينا. دونك راه هي 16 بلس 20 حسبناها لنا 5 ناقص 4 فوا ناقص 5 دونك هي 20، دونك هي 36. إذا دلتا est supérieur à 0. دونك هنا عندها دو سوليسيون. الوغ دونك x1 شحال غتساوي لنا موان بي موان دلتا جي راسين دلتا فوا 2a فوا 2a. دونك موان 4 بي كنعرفو هي 4 هي موان 4. Le racine de 36 sur 2 fois 1 a. دونك هنا شحال غتعطينا هي ناقص 10 ناقص 10. هنا كنعرفو ان الراسين ديال 36 هي 6. دونك هي جوج. حسبنا كلشي كالكولينا موان 10 sur 2 هي موان 5 x2. دونك x2 moins b plus le racine delta sur 2a. donc شحال هي moins 4 plus le racine de 36 sur 2 fois 1 هي moins 4 plus 6 sur 2 هي 2 sur 2 هي 1. donc عندها deux solutions moins 5 et 1. وكما كنعرفو هنا دونك بما ان لقينا لا فاكتوريزاسيون اي بوزيتيف، دونك راه خصنا نكتبو اف لي اكس على هذا الشكل. العامل ل اكس موان اكس 1 العامل ل اكس موان اكس 2. دونك هنا غنكتبو على هذا الشكل. دونك لا فونكسيون عندنا انا نكتبها هنا باش نعقلو عليها اف لي اكس تيغال ا عامل ل اكس موان اكس 1 عامل ل اكس موان اكس 2. دونك هنا كنعرفوها هي يساوي هي واحد. دونك بلا ما نكتبوه لان واحد واحد. دونك هنا اكس موان لا سوليسيون الاولى عطانا موان 5 دونك موان بلوس.
وعندنا عاوتاني هنا x2 لا سوليسيون سي 1 دونك موان 1. دونك اف لي x est égal x بلس 5 عامل x موان 1. هنا باش تعرفوا ديما حيت هادشي غيساعدنا في لي ليميت في لي كالكول من بعد. هنا غير باش نوريكم كيفاش. دونك هنا la factorisation par exemple la factorisation des polynômes suivantes. غناخذ واحد ليكزومبل هنا مثلا لا فونكسيون اف لي اكس كاري اف لي اكس كاري 2 اف لي اكس كاري بلس 5 اكس بلس 7. دونك غناخذ ريزودر ليكواسيون اف لي اكس est égal à 0. غنكالكوليو لو ديسكريمينون دلتا. دونك هنا اش غنديرو كنعرفو ان دلتا كتساوي عندنا بي كاري moins 4 fois AC. Donc, B carré c'est 5. Maintenant, je dois B moins 4. A, il y a 2. Il y a 2 fois C. شحال القيمة ديالها هو 7. Donc, غنكالكوليو هنا 25. 5 أس كاري هي 25 ناقص 4 في 2 في 7 غتعطينا 56. Donc, هادي moins 31 est inférieur à 0. Donc là, la solution, la fonction f de x n'a pas de solution. Donc la fonction f de x va تكتب لنا على هذا الشكل. Pas de solution. Donc la fonction ما عندهاش les facteurs. Donc f de x va تكتب على هذا الشكل. Alors donc f de x va تكتب لنا كما كانت كما هي. Pas de solution. Pas de solution. غناخدو مثال اخر اللي حداه لنا مثلا لا فونكسيون اف لي اكس est égal 9x carré plus 2x واحد على 9. مثلا غنحسبو دلتا ديالها. شحال دلتا؟ دلتا سي بي كاري موان 4 فوا ا سي. غنكالكوليو ا بي هي 2 من هنا غنجبدوها بي ا 2 اس كاري 4 فوا ا عندنا هي 9 فوا سي هي 1 على 9. غنكالكوليو غتعطينا 4 وهادي 4 تختزل مع هادي 9 مع 9 غتعطينا موان 4. دونك دلتا هنا كتساوي عندنا 0. إذا هنا كيعني لنا أن لا سوليسيون اون ا اون سول سوليسيون. دونك x1 هي اللي قلنا مثلا x1 كنعرفو لا سوليسيون هي موان بي سور 2a. دونك موان بي عرفنا هي جوج نجبدوها سور 2 فوا 9 هي 9. دونك غنكالكوليو غتعطينا موان 2 سور 18 غنختزلوها هي موان 1 سور 9. moins 1 sur 9. Donc une solution de moins 1 sur 9. Donc là بغينا نكتبو لا فونكسيون ديال moins 1 sur 9 كما شفنا هي اف لي اكس غنذكركم بها هي ا عامل لي اكس موان اكس 1 اس كاري. دونك هنا شحال عندنا شحال القيمه ديالها؟ القيمه ديالها هي 9. دونك 9 عامل لي اكس شحال خرجتنا واحد ناقص واحد على جوج ناقص واحد على 9. دونك موان مع الموان غتولي بلوس. دونك 1 سور 9. دونك غنكالكوليوها هنا هي ان اف لي اكس ايتيغال ا عامل لي اكس موان اكس 1 اس كاري. دونك هنا اف لي اكس ا كتساوي عندنا هي 9 وعامل لي اكس موان مع الموان كتلاقى هي 1 سور 2 غتولي بلوس. دونك بلوس 1 سور 2 اس كاري. دونك لا فونكسيون ديالنا كتكتب على هذا الشكل. هنا الطريقه باش نوريكم ان هذا الشيء غيساعدنا ملي نبغيو نكالكولي لي ليميت ولا شي حاجه باش نختازلو. هذا الشيء مهم جدا. هذا غير بالنسبه للبكالوريا باش يعرفوا كيفاش يكالكولي لي ليميت. هذا الشيء خص يكون بازيك عندكم ان شاء الله. وغنشوفوا كيفاش نحسبوا اكثر من دوغري 2. غنولي نعرفوا كيفاش دوغري 3 4 5 6 كما بغات تكون لو دوغري نعرفوا كيفاش نديروا لها. غنوريكم الطرق ان شاء الله.